السلام عليكم الاخوان. اليوم غادي نهضروا على واحد الجهاز كينقذ الارواح، كيحمي الممتلكات، اللي هو انذار الحريق. بزاف منا كيشوفوا هذا الجهاز في المدارس والشركات حتى في المنازل، ولكن قليل اللي عارف كيفاش كيخدم بالضبط. خليكم معايا باش نشرحوا الموضوع بطريقة بسيطة ومفهومه. شنو هو انذار الحريق؟ انذار الحريق هو جهاز كيكتشف لينا الدخان او الحرارة او اللهب. ملي كيحس بالخطر كيصدر واحد الصوت قوي، كيشعل الضوء، كيخلي الناس يعرفوا ان كاين مشكل. كيفاش كيخدم؟ كيشوف الدخان، كيحس بالدخان اللي كيطلع من النار. كيشوف الحرارة، كيحس بارتفاع درجة الحرارة غير عادي. كيشوف اللهب، كيحس بالضوء اللي كيصدر من النار. هاد الكواشف كيتجمعوا في لوحة التحكم اللي كتقرر واش خاص الانذار يطلق الصوت ولا الضوء. فين خصو يتركب؟ في المنازل، خصوصا في المطبخ، في المدارس والمكاتب، ولا في المحلات التجارية والمصانع. علاش مهم؟ كيحمي الناس من الاختناق او الاصابة، كيساعد على الاخلاء السريع. الجهاز البسيط يقدر ينقذ حياتك كاملة. الا ما عندكش انذار الحريق في الدار او في المحل ديالك، فكر تركبو، راه استثمار صغير ولكن كيحمي بزاف. اللي عجبو الشرح والفيديو ما ينساش الاشتراك و subscribe باش ديما ان شاء الله يوصلو الجديد. واللي عنده اي سؤال يتفضل يحط لنا في التعليق. الى الفيديو القادم باذن الله.